السلام عليكم في مطبخ منال للطبخ والحلويات. إذا حبيتوا يوصلكم الوصفات ما عليكم إلا الاشتراك بالقناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير زينات الأحباب البنات. في هذا الفيديو جديد وصفة رائعة جدا، وهي وصفة القضاء على النحافة اللي رقيقه بزاف وتحوس تسمان. غير نوضي جربيها، surtout لهم مقبلين على الزواج ويحوسوا يسمانوا، ما عليكم غير تجربوا هذه الوصفة طبيعية 100% مضمونه، بمكونين فقط، هي يايورت وجنجلان. كما راكم تشوفوا جنجلان طبيعي يقضي على النحافه، إضافة إلى ذلك يعطي نضارة للبشرة ويقوي هشاشة العظام، طبيعي 100%. بعد ما غسلته ونشفته جبتكم نوريكم في الوصفة، إن شاء الله تسيوها وترجعوا لي بالخبر. نبداو على بركة الله. نقبض يايورت كما راكم تشوفوا، يايورت هذا تاع القرعة ولا تاع paquet الصغير، هذا تاع القرعة هذا ولا تاع ال paquet كما راكم تشوفوا. نقبضوا كاس، ديري كاس يايورت وديري فيه ملعقة جنجلان أو سمسم كما تسموه، هكذا ديري غير ملعقة واحدة. أنا ما حمصتو ما والو، درتو direct هكذا وشربيه قبل الفطور صباح، وكاس قبل الفطور كاس بعد العشاء كي تبغي ترقدي اشربي كاس وتشوفي النتيجة مضمونة 100%. في أسبوع تظهر النتيجة. كولي والوزن اللي تحوسي عليه حبسي، ما تزيديش تكملي. وما تنساوش لي أول مرة تدخل في هذه القناة ما عليك غير ديري اشتراك فضلا منك. خلونا التعليقات les j'aime. باي في فيديو آخر إن شاء الله.